لأول مرة الصالون de l'auto الألماني devenu salon de la mobilité تعمل من 7 ل 12 سبتمبر في ميونخ مش في فرانكفورت مع une couverture digitale à la pointe. En gros, المنظمين حطوا البوسيبيليتي لكل من ما ينجمش يتنقل فيزيكمون للصالون de l'auto باش يتنقل ويتبع كل شيء من الصالون de la maison. تصوروا كان جاي صالون متنقل حاجة ممكنة بالحق. ايه بان اودي عملتها مع كونسيبت كار سميوه جراند سفير. نحكيو على une grande berline de luxe 100% électrique تتساق وحدها وتعطينا فكرة ايه على كراهب المستقبل ايه على خلينا نقولوا الفيزيون المستقبلية متاع اودي في موديلاتها الجايين. اما الحاجة الخارقة للعادة هي انه كيما قلنا في الجراند سفير الفولون والبيداليي تنجم ديزون تخبيهم، الشيء اللي يزيد يوفر بلاصة في كرهبة ديجا تري سباسيوز ويحولها كاريمون لان صالون رولون تنجم تسافر فيه dans un énorme confort. وتسافر نحكيو على اوتونومي 750 كيلومتر، صفر ل100 في اكثر شويه من 4 ثواني بفضل دو موتور عندهم اون بويسانس كومولي نتاع 721 زيله. الجراند سفير دونك كانت لا ستار نتاع لو ستاند اودي، ستاند كان اكسي على الالكتروموبيليتي وشفنا فيه دي موديل اخرين كيما الاي-ترون جي تي لو كوبي 4 بورت اللي باش يهبط للسوق ان طونك موديل ار اس ريزوليومون سبورتيف. الفيرسيون هذه تجينا ب 598 زيله يوصلوا ل 646 ان مود بوست، تعمل 0 ل 100 في 3.3 ثواني مع اوتونومي 472 كيلومتر بفضل اون باتري 93 كيلو واتور. هي بيدها اللي نلقاوها زاده في الاي-ترون جي تي 4 اون فيرسيون ا 476 شيفو 530 ان مود بوست مع اوتونومي توصل ل 488 كيلومتر. نحكيو هنا على اول برلين 100% الكتريك من الكونستركتور دينغوشتاد يجي باش ينافس التسلا موديل اس والبورش تايكان. بورش جوستومون اللي فاجأت كل الحاضرين في ميونخ وقت اللي كشفت على لو كونسيبت ميسيون اير واللي قام بالتقديم نيت اوتر كو لو غران باتريك ديمسي. Évidemment, نحكيو على كهرباء électrique, deux moteurs qui cumulent 1088 زيلة. Elle dispose de 4 roues motrices, 0 ل 100 في 2 ثواني ونص، vitesse maximale 300 كم في الساعة، وما نجمش نتعدى من غير ما نحكي على une prouesse technique. الباتري 80 كيلوواتور تقبل اون كاباسيتي دو شارج 340 كيلووات ومع لو بون شارجور توصل من 5 ل 80% في ربع ساعة. ديتاي آخر مهم المرة هذه او نيفو ديزاين كيف نثبتوا مليح في الميسيون اير نجموا نتخيلوا لشنو باش تشبه لا بروشين كايمون تاع الماركة الألمانية. جوستومون ماناش باش نخرجوا من الالمان كي ان بيان في لو شو على ارضهم قدام 400 الف فيزيتور باش نمشيو لماركه المانيه اخرى مش مرسيدس. اون افي مرسيدس تيلمون عملت دي سورتي اللي باش نخصوا لهم ان دوسيي سبيسيال في الحلقه الجايه. بار كونتر باش نحكيو على بي ام دبليو وفولكسفاجن اللي خيرت ما تعرضش سابولو جي تي اي انتر على خاطر لاتونسيون الكل كانت مركزه على لوتر سيتادين اللي عرضوها سو فورم دو كونسيبت اطلقوا عليه اسم اي دي لايف. نحكيو على ان بوتي كروسوفر اوربان الكتريك باش يخرج في 2025 avec un atout majeur سومو. الجباري نتاعو يشبه برشا للفولكسفاجن بولو à 2 cm près ومن اهم لي سبيسيفيسيتي نتاعو نلقاو ان تابلو دو بور اكستريمون ايبوري واوبسيون حلوه، ان اكران يخرج من التابلو مع ليكن توخر الكراسي وتحط فيلم ولا جو فيديو حتى وانت مثلا تشارجي في الكهرباء نتاعك. كوتي تكنيك الاي دي لايف فيها موتور 172 كيلووات ما يعادل 234 زيلة وعنده اوتونومي توصل ل 400 كيلومتر. بي ام دبليو من جهتها اللي كانت تتكور بالرسمي دوميسيل نون سولمون في المانيا وزيد في ميونخ استغلت الفرصه دونك باش تقدم بليزيور نوفوتي منهم الاي 4 اللي تم تقديمه بباتري 83.9 كيلوواتور مع دو بوسيبيليتي دو موتوريزاسيون. نحكيو على الاي 4 اي درايف 40 340 زيله والاي 4 ام 50 544 زيلة 0 ل 100 في 3 ثواني فاصل 9 واوتونومي توصل لل 510 كيلومتر. كوتي ديزاين الاي 4 تشبه ياسر للسيري 4 avec quand même quelques modifications من برا اما plusieurs innovations في البارتي انتيريور مع notamment une large dalle numérique على مستوى التابلو دو بور. عام بعد تقديمها دونك كونسيبت كار الاي 4 اول برلين 100% électrique من بي ام دبليو أول ألمانية تجي pour s'opposer frontalement للتسلا موديل 3. في الصالون بي ام دبليو أكدت مرة أخرى على الأورينتاسيون جلوبال اللي ماشية في ثنية القطع مع الغاسبياج والحد في التأثير على الانفيرونمون وقدمت لنا ان كونسيبت كار معمول انتيرمون بمواد ريسيكلي سموها اي فيجن سيركولار.
نختموا notre première partie من dossier Munich 2021 مع كيا اللي كانت حاضرة entre autres بالcinquième génération متاع سبورتيج الاس يو في فاميليال 5 بلاس متاع الشركة الكورية سبورتيج جي تي لاين. ان موديل موجود en 2 et 4 roues motrices نلقاوه en version diesel essence hybride et hybride rechargeable. donc نحكيو على puissance توصل من 136 ل 265 زيلة. كيا عملوا beaucoup de nouveautés côté design وخاصة في الانتيريور متاع الكهرباء. مرة أخرى نلقاو une grande dalle de présentation tactile في البارتي اليمين قدام الكوندكتور اللي حطوا à sa disposition plusieurs aides à la conduite. un modèle يجي pour concurrencer le Peugeot 3008, Nissan Qashqai, le Ford Kuga وغيرهم. غيرهم justement اللي باش نحكيو عليهم في la deuxième partie متاع notre grand format spécial Munich 2021. les sorties متاع مرسيدس، البروجيكت 1 متاع AMG، الكونسيبت المزيان ياسر متاع سمارت SUV وحتى الميغان إي-تيك متاع رونو اللي عجبت أنجيلا ميركل. هذم الكل يعطيكم رونديفو في الحلقة الجاية من موتور سبور.